شاء الله باش تكون كما نقولوا لمه نتاع les anciens واللي كانوا يلعبوا قبل. Donc مرحبا بكم en collaboration مع Socios Tennis Club صفاقس، un tournoi ouvert grand public, trois niveaux, trois tableaux. Il a regroupé plus que 100 participants. Occasion لمة حلوة في رمضان، العباد الكل تلمت. Plus qu'un tournoi, retrouvailles entre les anciens du tennis club de Sfax, trois niveaux، فما l'intermédiaire، فما débutant اللي أول مرة يلعب تنس. Occasion باهية باش العباد الكل تتلمد في رمضان. اليوم تلمينا Socios و Club Tennis كتجربة أولى، إن شاء الله مش تولي عادة كل عام. Ambiance حلوة حبينا نلمدوا فيها les adhérents Socios واللي موش Socios زاده باش نزيدو نحكيو ونشوفوا ال concept كيفاش نجمو نطوروه. L'ambiance حلوة كيف ما تشوفوها، حبينا الكادر نتاع plutôt thème نتاع رمضان يكون حاضر puisque احنا في شهر فضيل. ان شاء الله اللي ما جاش الليلة مازالت 4 ايام في l'événement، مرحبا بهم الناس الكل. C'est une que première، ان شاء الله الاعوام الجاية تكون خير. Au niveau organisation ما شاء الله معناتها collaboration مزيانه ما بيننا وما بين Club Tennis. Et voilà، on cherche comment on développe، كيفاش ننفتحوا زاده على ال clubs الكل. استدعينا presque une vingtaine des associations اللي ينشطوا في صفاقس، حاضرين وجاوا بارك الله فيهم، وان شاء الله هذه اول تجربه ك collaboration مع les clubs بصفة عامه. بدينا مع Club Tennis وثم des autres conventions en cours ان شاء الله في المستقبل. C'est un tournoi de tennis منظم من Socios CSS و Tennis Club صفاقس. حبينا هكا نلمدوا العباد، نقربوا المنخرطين نتاع ال Tennis Club ومنخرطين ال Socios في لما dans un cadre sportif، وفما اكثر من 100 لاعب تنس في ال tournoi هذايا. فما تبارك الله تشوفوا العباد، عائلات، لما مزيانه، ambiance تحفونا برشا. نتمناو العباد يخلطوا علينا، مازلنا du 22 جوان اليوم معناها لل 26 جوان يكون ال finale. عندنا les projections، l'écran de projection فيها نعديو l'Euro، معناها نجموا نتفرجوا مع بعضنا على الكوره. فما Copa América، برشا جو، برشا لمه مزيانه، ومرحبا بالناس الكل. نتمناهم يخلطوا علينا باش نعملوا جو باهي مع بعضنا، وندعيو العباد باش ينخرطوا في ال Tennis Club وفي ال Socios CSS، لانهم هذوما البلايص العباد اللي تحيي كما نقولوا البلاد وتخلي فيها ambiance باهيه. Donc قد ما يكون فما منخرطين قد ما نجموا نعملوا حوايج باهيه لجهتنا ولنادينا. واللي يحب ينخرطوا في ال Socios يتصلوا بال 44 10 10 50، واللي يحبوا ينخرطوا في Tennis Club صفاقس يتصلوا ب 22 815 381. ونستناو مرة اخرى نشوفوكم في ال Club Tennis بحذانا du 22 au 26 جوان.